السلام عليكم خوتي، اينما كنتم وحيثما وجدتم، مباشرة من La Chapelle مع الشبيبه. السلام عليكم خالد. السلام عليكم عمي صالح، واش راك؟ ان شاء الله تكون لاباس. ça fait longtemps غيبتي علينا، ça fait 2 mois انا كونتاكتيو فيك. انا جيت. غدوه العشيه، غدوه العشيه. bon انا في La Chapelle مع خوتنا لهنا، مغاربه، توانسه، من وهران، من عنابه، من Alger، من انا جايكم، انا جايكم، الله يبارك. انا هنا خويا، ça fait plaisir والله، الحمد لله، رحمه ربي، انا مع الخدمه. تعيطوا للدار؟ contact ديما مع الدار، مع la famille، مع الحباب، مع ولاد الحومه. façon انا هنا مع الاولاد، الحمد لله، الناس تخدم، الناس marcher منا، الناس هاي تبوبش منا، الناس تخدم، الناس اللي عندها الوقت تخدم، الحمد لله. الحال شباب، الدنيا بدات تتربع لهنا، رانا كيما حب ربي. صاي انا مع الحباب لهنا كيما تشوفوا الاولاد تاعنا لهنا. السلام عليكم عمي صالح، واش راك؟ لاباس؟ راك مليح؟ والله غير الحمد لله. هذه مده حنا نحوسوا عليك، ما نتلاقاو بك، ما تلاقيناش بك، دائما نشوفوا les vidéos تاعك. عمي صالح، انا نقول نباسي ال bonjour كاع ولايه بليده وموزايا وكاع الناس اللي يعرفوني وبابا ويما وكاع l'Algérie ان شاء الله. السلام، 48 ولايه، والسلام عليكم الناس الغربه وعمي صالح spécial. هيا السلام عليكم عمي صالح. انا حشام. السلام عليكم عمي صالح، صباح البس. تحشموش ça va عمي صالح، لاباس؟ الحمد لله، واش راك؟ لاباس؟ والله ça va، الحمد لله. راكم نشوفوك، خاوتك يشوفوك، جيرانك، واش تقول؟ سلم عليهم كل، سلم على ولاد quartier، ناس عنابه، ناس الغربه، انا معاها وحده وحده. خواوه. اه خاوه خاوه. خاوه، عيشوا الغربه اللي لازم تخاووا، ترفدوا بعضكم. من البلاد. ربي يحفظكم ان شاء الله. هيا روح روح، ناس نموا فينا في البلاد، قال لكم تعاركوا. مع بعضكم. مع بعضنا خاوه، غير كرشني ما شفتهاش برك، ناس بداو ينموا. تاع بلاطو، تاع بلاطو. جايين جايين. السلام عليكم عمي صالح. جماعة النكاس. والله الحمد لله عمي صالح، رانا في La Chapelle مع les anciens، مع الحباب، عنابه خويا، مع ناس ناس عنابه، ناس على famille. رانا معاهم يا خويا، رانا معاها ان شاء الله يا ربي، وان شاء الله دعوة الوالدين ان شاء الله تلحقنا هنايا، رانا معاها ان شاء الله. راك مع خالد، راك مع خالد يا مع هشام. ايوا ان شاء الله. مع خونا هشام. ربي يحفظكم ان شاء الله. واش تقولوا؟ راكم معاهم متهلا فيكم هكذا. احنا خاوه مع بعضنا، نسلم على الدار، نسلم على la famille، نسلم على ناس عنابه، باتشيكا خويا، نسلم على باتشيكا خويا، واحنا قريب ان شاء الله يفرج ربي، ورياض رياض الحدايدي هكذا. الله في بعضاكم، واحنا هنا bien، رانا خاوه الحمد لله يا رب. ربي واحد قلوب ان شاء الله. يعيشك ان شاء الله. عمي صالح، حبيت نوصل واحد ال message بركه. قاعد راك تشوف الفال. حبيت نوصل واحد ال message بركه عمي صالح. كاين ناس قاعد تشوف الفيديو تاعك، كاين ناس قاعد تقول اللي قاعدين يكتبوا في les commentaires. donc كاين ناس تهضر هنا يقول لك الغربه، الناس اللي قاعده تجي الغربه، الغربه مش ملاحه، ما كان لها تجي، والبلاد خير من هنا. نشوف واحد les commentaires، ناس قاعده تكتب، ناس واحد تكتب يقول لك اخويا انت كي عدت في الغربه عدت تهضر كيما هكا كلشي في البلاد. يا خويا اللي حاب يجي للغربه يجي شويه. فرنسا، فرنسا، فرنسا ماهيش تاعنا، ماناش تاع فرنسا، حنا ماناش des Français، حنا des Algériens 100%. جينا هنا كل واحد مكتوب وكل واحد وقسمه. كاين ناس تفرج عليها ربي وسهل عليها ربي، كاين ناس مازال. حنا نقولوا اللي فرج عليها ربي وسهل عليها ربي يقدر يعاون، ان شاء الله يعاون الناس، واللي مازال ما فرجش عليه ربي ان شاء الله فرج عليه ربي، فهمتني؟ ان شاء الله. والدنيا دي ما نديو منها والو، الدنيا دي فيها الموت. دوك العبد مش راح يرقد اليوم، شوف ربي راح ينوض غدوه ولا لا. façon راك شفت حكايه حكينا هذيك النهار انا وياك، وبعثت لك les photos ونعت لك، المهم واحد القضيه. ربي يرحمه مسكين. الله يرحمه ويوسع عليه، السيد صغير مات في باطن ربي هكا، ما على باليش انا. façon نقولوا احنا ربي يحنن القلوب على بعضها. امين ان شاء الله. واحد كيحب يعاون، واحد لكن يحب يعاون يعاون، واحد يحب يعاون يعاون. وش راح نقول لك؟ اللي غلطنا معاه ان شاء الله يسامحنا ان شاء الله يا ربي، واللي غلطنا في حقه ان شاء الله يسامحنا ان شاء الله يا ربي، واللي غلطنا معانا خويا مسامح. الدنيا دي يا خويا ما نديو منها، ما راح شوف، ما راح نخلدوا فيها، ما راح قارون بدراهمه، قارون بدراهمه وما نفعوهش. donc حنا نوصل message للناس باكي اللي قاعده تهضر، اللي قاعد يقول لك انتم راكم في الغربه راكم تهضروا علينا، حنا في البلاد. يا خويا اللي حاب يجي لفرنسا مرحبا به، حنا ما هي تاعنا فرنسا، ما على اسمنا حنا فرنسا، ما ولدينا des Français، ما عندنا nationalité française، حنا عندنا passeport اخضر. les Algériens خويا، جنسيه جزائريه، فهمت؟ اللي حاب يجي يطونتي la chance، كل واحد ومكتوبه. اللي حاب يجي ويشوف يتميزر اخويا الغربه هذه. بنزيد نوصل حاجه، message نزيد نقول له مليحه، jamais تجي بالساهل. الناس اللي هنا اللي تشوف فيهم لهنا اللي قاعدين يهبطوا البلاد لاباس عليهم وعندهم دراهم، donc كل واحد ربي يسهلها كيما نقولوا حنا chacun fait sa vie. كاين ناس خدمت بالحلال الله يعاونهم، كاين ناس خلطت في الحرام الله يعاونهم الله يسهل. حنا ما نجوجيوش الناس، كل واحد وظروفه، كل واحد وكيفاش قسمه، فهمتيني؟ اللي بناها بالحلال ربي يكمل له، واللي بناها بالحرام ربي ان شاء الله يسهل له وربي يغفر له ان شاء الله. بينه وبين مولاه، بينه وبين مولاه. وشي هو بكا الحاجة، الناس هنا قاعدة دارت صوارد والناس هذا تواغد والناس قاعدة t'avancer، اي c'est pas facile والله، ماهي سهلة، ماشي سهلة. اي la vie هنا ماهيش سهلة وماهيش سهلة، il faut que تسوفري تساكريفي باه تلحق le point اللي تحبوا انت. ربي يقدركم ان شاء الله بخير ان شاء الله. مشني وانا مشني شوف نزيد نقول message، مشني قاعد نقول للناس زعما ما تجيوش يا خويا، واش كاين اللي يحب يجي شوف يشوف خير. لا كان ركبت في فلوكه وجيت لهنا او قسمك او لهنا، ولا كان سهل عليك ربي يعطوك فيزا وجيت لهنا او قسمك هنا، واذا عاودوا ردوا قسمك. ولذا جيت لهنا الناس ياسر نعرفهم انايا لهنا، ولاد حومتي هنا 9 سنين فرنسا عاودوا حطوا l'expulsé، تما نقولوا الله يحسن العون وربي يقدرهم ان شاء الله. وكاين اللي رجعوهم راهم عايشين خير من هنا، عايشين حواسين كاين اللي هبطوا لبلادهم في بلادهم لاباس عليهم في ان شاء الله belle vie. Donc نقولوا اللي حاب يجي مرحبا به اخويا، يجي يشوف، شي يحب يطونتي la chance تاعو بالك قسموا لهنا، ما تشفيش كل واحد 1 2 3. صحيتو صحيتو، ربي يعيشك عمي صالح. كيف لي يا جماعة عندنا طلع على 48 ولاية اخويا. صحيتو صحيتو، السلام عليكم.